قلت لها باش ترى كاين شي حوايج راه لا يصدقها العقل. راه ديما كنقول لك انما الاعمال بالخواتيم، وراه تقدر تكون سلبي وترجع ايجابي، وتقدر تكون ايجابي وترجع سلبي، راه الحياة قصيرة. وما تسولنيش علاش. انما الاعمال بالنيات ولكل امرئ ما نوى. النية ديالك الخاطر. راك اللي كيعبد الله غير رياء باش يبان على الناس. خذ هاد السيد الاسترالي كان من اخطر المجرمين في استراليا، ودوز اخطر السجون في استراليا. تخيل معايا بنادم كان مجرم يا صاحبي، كانت حياته دمار في دمار، ما كيعرفش شنو هي شي حاجة الخوف. صافي غادي باتجاه معاكس. واحد النهار قال لك غيحس بواحد الضيق، وعيط لواحد الصديق ديالو مسلم. ومن عيط للصديق ديالو مسلم قال لك هذاك المسلم ما ترددش باش يتلاقى بيه. من تلاقى بيه اول حاجة دارها داه المسجد. راه الناس يا صاحبي، راه الناس ما كتبغي تدخل الدين، راه ما كتبقاش تفكر كيفاش وعلاش. صافي كيسلم امره الله سبحانه وتعالى. السيد كان خايب، شوف كيرجع داق حلاوة الايمان يا صاحبي. للناس نيت في امه اسلامية وما حاسينش بها. شوف انسان كان مجرم خطير وكان ما كيعرفش الخوف، الى انسان مزيان ومزيان وبزاف. كنقول لك انما الاعمال بالخواتيم. راه ما نحكموش على بنادم هذا واشم ولا هذا ضارب وكا ولا القلب اصاحبي اش فيه، القلب اللي اش فيه. مرات تقدر انت كاع تكون متدين ولكن كشي حوايج خايبة كتبين لبنادم الحوايج زوينة، ولكن انت راه خبيث. ونقدروا نشوفوك برؤية اخرى، نشوفوك انت سكير وخايب وهادي وهادي، ولكن راه واحد الانسان طيب كدير الخير في الخفا، كتعامل مع الناس في الخفا. راه كاين اللي كيعبد الله غير رياء باش يبان على الناس، باش هذاك هو كريط الله يعمر هذا الشريف كيصلي وكيتهلا في الناس وبخير، هو اللي دايرها مظهر باش يبين للناس بانه راه واحد الانسان سوي، انسان كيبغي الخير، انسان كذا انسان كذا، هو اخبث ما يكون على وجه الارض. حنا في زمان المظاهر، حنا ما كنكفرو حتى شي واحد، انما الامال بالخواتيم. الخاتمة ديالك اللي كتحكم عليك، حنا حتى واحد ما كيحكم عليك. تقدر تكون ساوي تولي اتجاه المعاكس، ما عرفت. شوف هذا كيف كان، قال لك اخطر المجرمين ودوز اخطر السجون، وشوف كيف ولا. يلا ولا انسان ساوي، انسان على الصراط المستقيم. حاجة وحده يحيد هذاك الوشام صافي راه هو داخل الدين وبالجد. شو يا صاحبي، تصدقوا الحلاوة ديال الحياة وما عطاش لاوكو الحماق وكلشي، وفي الاخر كيرجعوا زوينين، كيرجع بواحد الرجعة واعرة، كيعرف بان هاد الكون راه حاكم واحد هو الله سبحانه وتعالى، وما تقدرش تبدل ليه الراي ديالو والو. على الاقل الا عطاه لك الله عطاك، ما خلى ما عطاك، على الاقل هو كلشي. يلا كتلقى بنادم يا صاحبي كلشي حداك، انت في امه اسلامية، المساجد ما كتخلص عليهم والو. راه الناس في الهند راه كتمشي تبغي تمشي تصلي ولا شي حاجة كتخلص مع شحال من روبيه باش تصلي. مساجد في الهند انت كتدخل المسجد ما كيحاسبك عليه حتى واحد، تدخل تصلي وخذ راحتك، ما كيتبعك حتى شي واحد. الايمان صلي، بغيتي تكون ايجابي كون، راه غتنفعك في الدنيا وفي الاخرة. بغيتي تكون سلبي راه غتكون، ولكن راه ما غتنفعك لا في الدنيا ولا في الاخرة، غضر الذات ديالك. وغدير ذنوب بزاف.